شخص مجهول الهوية بيحافظ بشكل دايم على إخفاء هويته إلا من علم دولته الإمارات العربية المتحدة. بيحاول من خلال حلقات متتابعة على يوتيوب بيحاول يوصل فكرة العطاء والعمل الخيري للي يستحقه في الدول العربية. ناس بيتعففوا عن طلب المساعدة رغم احتياجهم الشديد ليها، وده من خلال فريق عمل بيتواصل معاه علشان عمليات البحث والتحقيق عن الحالات المستحقة فعلا للمساعدة. البرنامج حقق مشاهدات عالية جدا في زمن قياسي، وكمان أثار حالة من الجدل حوالين بعض الأفكار اللي هنتكلم عليها إن شاء الله في الفيديو ده. جودة عالية جدا في التصوير والإخراج، لحظات مؤثرة نابعة من الإحساس بالصدق في المساعدة والعطاء. كل ده أثار موجة من الجدل والنقاشات، وخلينا نبدأ بفكرة الإحراج أو التشهير بالأشخاص اللي بيساعدهم الأخ اللي حب إنه يتعرف باسم غيث. الحلقات بيدور سياقها حوالين إن الأخ بيروح المكان اللي بيقابل فيه الشخص اللي محتاج مساعدة، وبيفاجئه بعد حوار قصير بيعرف من خلاله جزء من معاناته. وفي بعض الأحوال بيرفض الشخص إنه يقول حاجته أو شكوته من شدة تعففه، فبيفاجئه الأخ غيث بحل مشكلته من خلال تقديم مساعدة مالية كبيرة نسبيا في بعض الأحوال، أو قضاء دين عنه، أو تقديم شيء يساعده في تحقيق دخل ثابت ليه ولأسرته. بعض الناس بتتحفظ من فكرة تصوير الأشخاص اللي تمت مساعدتهم وإظهارهم في حالة من الضعف والمسكنة، على الرغم من حقهم علينا وتقصيرنا معاهم من الأساس في حفظ كرامتهم وسد احتياجاتهم. في النهاية هم تعرضوا لظروف قاسية جدا هي اللي أدت لتدهور حالتهم بالصورة دي، زي إخواننا مثلا اللي جايين من سوريا، أو كبار السن من المرضى اللي مش بيقدروا يتحملوا تكلفة العلاج وغيرهم. وهنا خليني أتكلم مش من وجهة نظر شرعية لأني مش عالم دين، لكن من وجهة نظر مشاهد عادي وعندي بعض الاهتمامات بمجال الدعاية والتسويق. خلينا نسأل، هل الصورة هتبقى مؤثرة للدرجة دي لو تم إخفاء وجوه الأشخاص اللي بيساعدهم بمشاعر الذهول أو الفرحة أو الدهشة أو الامتنان اللي بتكون عندهم؟ رؤية المشاعر دي في حد ذاتها بتعيش المشاهد حالة جميلة من الفخر والسعادة، بتشجعه على فعل الخير والبذل دون مقابل، سوى انه يشوف السعادة دي والفرحة في وشوش الغير اللي بيساعدهم هو كمان. ففي نظري لو كان في بعض المساوئ لإظهار هويات الأشخاص اللي محتاجين مساعدة دول، فالخير من وراه أعظم بكتير من حث الناس على السعي في إسعاد غيرهم وتقديم المساعدة للي يستحقها، كل واحد طبعا على قدر استطاعته. بالإضافة للتأكيد المستمر من الأخ غيث لكل الناس اللي بيساعدهم إنه ده واجبنا وإحنا مقصرين، والناس للناس، وهذا من فضل الله، وإنتم تستاهلوا كتير بتعففكم ورضاكم بقضاء الله، وده مش منا ولا إحسان من حد، لكن انتم تستحقكم بصبركم ودعائكم، واحنا مجرد أسباب ربنا سخرها ليكم. الفكرة التانية اللي تحفظ عليها البعض هو فكرة ليه من الإمارات، وليه التأكيد على علم وشعار الإمارات. وهنا خلينا نأكد إن الشعوب العربية شعوب ذات هوية واحدة، مهما حاول أي حد التفريق أو زرع الفتن. ومبدأ مساعدة الغير ما بيقتصرش أبدا على أبناء البلد الواحد ولا حتى أبناء العرق الواحد زي العرب مثلا، بل الخير مفتوح للجميع تجاه الجميع. وما يصحش إن احنا نشكك في النيات أو مين اللي وراه وقصده إيه. في النهاية فعل الخير ربنا وحده اللي يقبله أو يرده. ولما نشوف مثال أو حد بيشجع غيره على البذل والعطاء والخير ده، وهو ده الهدف الأسمى اللي أنا شايفه من وراء البرنامج، لما نشوف حد بيحاول يوصل الفكر ده لازم نشجعه وندعمه. في ظروف صعبة كلنا عارفين احتياج الناس وغلاء المعيشة وتكلفة العلاج واصلين لحد فين. البرنامج العبقري ده في رأيي حط كتير من الإعلانات الخاصة بالتبرع اللي صدعونا بيها في رمضان في حرج شديد جدا، فبتكلفة لا تعادل 10% من تكلفة أي إعلان تقليدي للتبرع، قدر يوصل ويأثر في ناس كتير جدا ويحببهم فعلا في فعل الخير ومساعدة الناس، من غير ما يلجأ لممثلين أو لاعبين كورة مع احترامنا للجميع، أو فكرة أنه يستسهل ويظهر أطفال مشوهين أو معاقين أو في حالات صعبة ويستغلهم في الدعاية. الفكرة اللي بصراحة مش شايفها بتختلف كتير عن أب أو أم بيحطوا أطفالهم في إشارات المرور علشان يلموا اللي يقدروا عليه من التبرعات، أو بمعنى أدق التسول. ربنا يشفي الجميع ويفرج كرب كل مكروب، ويجازي الأخ غيث والقائمين على البرنامج خير الجزاء، ويعنا ويوفقنا دايما كلنا لفعل الخير.